بجد الطريقة ديت جميلة جدا، طريقة البسبوسة، واقسم بالله ما ليها حل، وطعمها فعلا جامد جدا. ولو عايزة تجربيها كملي الفيديو، ما تسرعيش الفيديو بتاعك عشان خاطر تستفادي بكل حاجة منه، عشان تستفادي بكل طريقة فيه وتطلعلك بالشكل الجميل دوت. يلا بسرعة قومي هاتي ورقة وقلم واكتبي ورايا المقادير بتاعة طريقة عمل البسبوسة. اقسم بالله طعمها جامد جدا. بصي ملهاش اي حل. يلا بسرعة تعالوا شوفوا معايا طريقة البسبوسة في اسرع وقت. يلا بقى اقول لكم على الحاجه اللي احنا بنعملها دي. كده انا جايبه لكم طريقه السمنه وهي بتسيح على البوتاجاز. يلا بيكم اوريكم بقى انا جبت ايه بالظبط. تمام. جايبه نص كيلو دقيق بسبوسه سايب ب 10 جنيه كاكاو. جايبه واحده فانيليا وواحده بيكنج باودر. تمام. تمام كده. يلا نعمل الشربات بقى، نحطه على النار على ما نعمل البسبوسه بتاعتنا تكون الشربات خلص. هنحط 3 كوبايات سكر، كله معيار واحد. كوبايه مج، كوبايه عصير، حسب الكوبايه اللي انت بتعايري بيها الحاجه بتاعتك. 3 كوبايات سكر، كوبايتين ونص ميه او كوبايتين الا ربع. تمام. تمام كده. كده حطيت كوبايتين، كده حاطه كوبايتين ونص ميه. يعني انا حطيت كوبايتين وكوبايتين ونص ميه. كده بقى انا سيحت كوبايه السمنه بتاعتنا. تمام. هنزل بكوبايه السكر على كوبايه السمنه وهي سخنه. طالما السمنه سخنه لازم التكايه دي، طالما السمنه سخنه ما تحطيش الحاجه دي السوائل دي تاني على النار، عشان انا سايبه السمنه سخنه خالص وساحت معايا. وكوبايه اللبن، كوبايه سمنه، كوبايه سكر، كوبايه لبن. المقادير المظبوطه. النص كيلو بياخد على قد ما انت بتعملي المعيار الصغير، يعني معيار قد كوبايه الشاي اللي انت بتشربيها، مج صغير كده، عشان البسبوسه ما بتحبش السوائل كتير. حطيت كوبايه سكر، كوبايه لبن، كوبايه سمنه. كده فضي نص كيلو دي بسبوسه بتاعنا. ده كده المعيار النص كيلو. لو هتعملي الكيلو البسبوسه بتزودي المعيار. الحاجه بتحطي منها حاجتين. هحط معلقه ونص بيكنج باودر. كده معلقه ونص بيكنج باودر، وتدوبي كويس البيكنج باودر ده، تدخليه خالص في البسبوسه، تخليهوش باين، حاولي تضيعيه خالص في البسبوسه كده. تمام. تمام كده. يلا بينا نحط السوائل اللي احنا عملناها. نعيد تاني السوائل بتاعتنا: كوبايه سمنه، كوبايه لبن، كوبايه سكر. هنزل بالمعيار ده كله وادوب واقلب البسبوسه بتاعتنا لحد كل الصوص ده ما يدمج مع بعضه. حرفيا كانت جميله جدا وودت يعني الطعم بتاعها راح في حته تانية خالص. كده كنت دهنه السمنه الصينيه بتاعتنا سمنه مش مركزه. الصينيه بتاعتنا سمنه. تمام. بص البسبوسه نازله عامله ازاي، تقيله. ما ينفعش البسبوسه تكون خفيفه معاكي وانت بتسويها، مش هتبقى حلوه خالص ومش هتاخدي منها نتيجه بالمعنى صح، وهتشقق منك. بص كده انا بخبطها ازاي في الصينيه، بريحها كده في الصينيه. تعالوا بقى اوريكم التكايه الاخيره. دول الصينيه اللي انا كنت عامله بيها البسبوسه. بحط شويه ميه وبلمس بايديا على الوش كده، بصوا زي ما انا بعمل كده، بتحسسي عليها. بصي ان هي حساسه جدا البسبوسه دي. بصي بعمل ازاي، ببل ايدي. انا غاسله ايديا جدا كويس، ومش من النوع اللي انا البس كلافز عشان ايدي وكده، لا انا غاسله ايدي كويس. تمام. ده الشربات بتاعنا بدأ يغلي، ولا حطيت له ليمونه ولا حطيت الكلام ده كله. كده بقى ايه، تعالوا نعمل صوص الشوكولاته مع بعض. خليكي معايا بقى واحده واحده كده. كوبايه سكر، نص كوبايه كاكاو او كوبايه الا ربع، حسب نوع الكاكاو. لازم الكاكاو بتاعك تجيبي خام. انا حاطه نص كوبايه كاكاو على كوبايه سكر، واحط معاه كوبايه لبن. كله معيار واحد، انا ما غيرتش الكوبايه اهو. هدوب بقى السكر والكاكاو اللي انا عملت عايرت بالكوبايه عشان ابقى واخده حاجتي مظبوطه. كده كوبايه سكر، كوبايه لبن، نص كوبايه كاكاو، واحط بقى على الخلاط كده. بصوا وهي بتلف ازاي. الزيت بقى المفروض كوبايه، لا انا مش هحط كوبايه. انا همسك الازازه بالراحه. بص انا بنزل ازاي، بنزل حاجات بسيطه جدا. اولا هتديكي لمعه، ثانيا هتخلي الحاجه الشوكولاته تتقل معاكي وتبقى الصوص التقيل الخام قوي، عشان انا عايزه اخلي الشوكولاته زي اللي احنا بنجيبها الخام، الشوكولاته اللي احنا بناكلها من بره. لو صبيتيها في قوالب وعملتها في التلاجة حرفيا هتطلع زي اللي انت بتشتريها من بره. وممكن تعبيها ببرطمانات تطلع معاكي زي الموتيلا. بص كده فضيت اهو شويه اللبن عشان ما كنتش عايزاها تقيله قوي كده. اللهم بارك. النوع الكاكاو اللي احنا جايبينه كان جميل جدا. بص بقت تلف ازاي، بص اللون بتاعها راح ازاي. الكاكاو فاتح عشان كده هي ادت اللون الفاتح. بس لما اتحطت على البسبوسه
اقسم بالله الشوكولاته اكنك جايبه شوكولاته خام ومسيحاها وعاملاها. بصوا الشوكولاته عامله ازاي، بصوا الطريقه جميله. يلا بقى الكاكاو نحط الشربات بتاعنا. استوى اهو. جبت بقى باكت الفانيليا وانزل بقى على الشربات. عرفت ليه ما حطيتش ليمونه وعملت الشربات بتاعي زي الكلوكوز. بصوا جميل جميل، عشان لما تنزلي بقى على البسبوسه. يلا بقى نسقي البسبوسه بتاعتنا بعد ما طلعت. بصوا الجمال، الشربات سخن والبسبوسه سخنه. الشربات سخن والبسبوسه سخنه. هتقولي لازم حاجه سخنه وحاجه ساقعه، لا مش البسبوسه اللي تعمل كده. بصي طول ما هي سخنه شربت الشربات بتاعها ازاي، شربت الشربات كله اللي انا عملته شربته. ملكوش دعوه بالسكر اللي اتحط لها وهي بتتعمل، عشان هي اساسها السكر. بصوا الشربات بقى عامل ازاي، شربته كله. سبتها هديت بس بتاع 5 دقايق ونزلت عليها بصوص الشوكولاته بتاعنا. هفردها كده. انا حتى كنت بتلسع من الصينيه وانا بفرد الشوكولاته بتاعتها والله عليها كده. انا جيت عملت الشوكولاته. كريم قال لي ايه البسبوسه. كريم قال لي انا عايزه اكل بسبوسه بالشوكولاته، عشان احنا جبناها كذا مره من بره فكان بيبقى طعمها جميل. قلت له بقى انا هعملها لك احسن من اللي بنجيبها من بره، على الاقل حاجه عاملاها على ايدك وعارفه انت عاملاها ازاي. بس بقى عشان تاكلي احلى نوع احلى بسبوسه بالشوكولاته، حطيها في التلاجة. حطيها في التلاجة، يعني ممكن تعمليها من بالليل وقومي الصبح كله. شفتوا الطريقه؟ لا اعمليها حطيها قيمه ساعتين كده في التلاجة او ساعه تمسك بس شويه عشان تدمج الشوكولاته. بصوا بقى الشكل بتاعها، بصوا الشوكولاته عامله ازاي، جميله جدا. يعني انا عملتها وحطيتها في التلاجة قعدت بالظبط ساعه. يعني انت مثلا لو عايزه تفرحي جوزك او عيالك او هو في الشغل، هاتي الحاجه واعمليها وشيلها في التلاجة، هتاكلي احلى بسبوسه. وبجد بجد هيقولك تسلم ايديك. قومي بسرعه جربي الطريقه دي وفعلا فعلا هتقولي انا ما عملتش بسبوسه قبل كده. بصوا طالعه عامله ازاي. ولسه شوفي يعني انا حطاها من بدري والمفروض كنت سبتها اكتر من كده. انا بقى كنت قاعده باكل مش معتمده. كان طعمها جامد جدا فعشان كده كلت بجد وحسيت ان هي طعمها جامد جدا وعجبتني قوي. انا كنت حاسه ان الاول ما كنتش بعمل حلويات،